عدنا والعود احمد وصلوا على رسول الله مرة اخرى. جينا ل A1 واحدة اخرى، Sportback S-Line 2.0، شابه حنونه خوتي. هذه تسوى، نشوفوها من بعد نقول لكم شحال تسوى. شابه خوتي، ثاني couleur تاعها ثاني شباب، S-Line. الله يبارك ما شاء الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. 4 بيبان، la couleur تاعها الشباب. وهاليك خوتها couleur واحد اخر في ال Q3. دوك انا نضربكم بدعوة زينة دوك. المهم خوتي، A1 200 PS، 49800 كيلومتر، 2019، essence automatique، 28000، دير 600 مليون جزائرية. ان شاء الله يا ربي كل واحد يحب الخير لخوه ويتمنى الخير لخوه، ان شاء الله ربي يعطيه وحده كيما هذه يروح يخدم بها، وهذه يخرج يحوس بها. ها زوج بضربه بصرعه، ها deux couleurs حتى ثم شابين وهايلين. خوتي نحبسوا هنا الفيديو ان شاء الله، تهلاو في روحتكم، نحبكم في الله، صلى الله عليه وسلم. نتلاقاو في ساعة زينين، الناس زينين، الى الملتقى. واللي ماش مشترك يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. ربي يحميكم ويحفظكم. السلام عليكم.